قبل ما نبدأ، خد نفس عميق لأن اللي جاي مش مجرد حكاية. اللي جاي حاجة كانت مستنياك في أماكن في الدنيا اتقفلت رسميا، بس الحقيقة محدش قدر يقفلها لأنها مش مبنية للبشر أصلا. في أماكن الظلام فيها مش مجرد غياب نور، الظلام فيها حي، بيشم وبيسمع وبيتتبع. أنا محمد من قناة الإشارة السوداء، جاي أفتح لك بوابة من البوابات دي. بوابة لو بصيت فيها زيادة هتسمع حاجة بتنادي عليك. اسمعني كويس، في كل قصة بنحكيها هنا في صرخة اتسجلت، وفي وشوش محدش عرف مصدرها، وفي ضيف بيشوف الفيديو معاك دلوقتي واقف ورا ظهرك مستني اللحظة اللي تغمض فيها عينك. الليلة مش هنحكي عن أسطورة، احنا رايحين لمكان حقيقي، مكان ناس كتير حاولت تهرب منه، محدش نجح غير اللي اتجنن. لو حسيت ريحة هوا بارد أو لمحت لمحة سريعة في الشاشة، ما تقلقش، ده جزء من اللعنة، جزء من الرحلة اللي انت دخلتها بإيدك. دلوقتي اربط أعصابك وقول لنفسك إنك لسه تقدر توقف الفيديو، لأن أول ما القصة تبدأ مفيش رجوع. أهلا بيك في عالم الإشارة السوداء، عالم الظلام الحقيقي اللي عمره ما كان مجرد كلام. في أطراف مدينة صغيرة كانت في ملاهي قديمة جدا اسمها الظل الأخير. المكان كان معروف إنه رخيص وألعابه مش مضمونة قوي، بس رغم كده كان في ناس بتحب تروح له علشان مفيش زحمة ولا طوابير وأسعاره رخيصة. لكن اللي قليل يعرفوه إن الملاهي دي حصل فيها حادثة من سنين واتقفلت، وبعدها اتفتحت بطريقة غريبة، من غير إعلان ومن غير صاحب للملاهي معروف. في ليلة صيف 4 أصحاب قرروا يروحوا يقضوا وقت هناك: حسام، كريم، وآسر، ومروان. المكان من بره كان باين عليه انه فاضي، ولا نور بيتحرك الا من كام عمود انارة بيترعش. اول حاجة غريبة حصلت بعد ما دخلوا بربع ساعة، سمعوا صوت طفل بيضحك، ضحكة عالية جاية من اتجاه لعبة القطار المرعب. بس الغريب ان اللعبة كانت مقفولة، والسياخ حوالينها مقفولة بسلسلة مصدية. آسر قال أكيد حد بيعمل تيك توك ولا حاجة على جنب، بس حسام حس إن في حاجة غلط. الضحكة كانت ثابتة ما بتقفش، نفس النغمة، نفس النفس، زي تسجيل، كأن حد مسجل حاجة. صوت مش طبيعي. لعبة المرايات، قرروا يدخلوا لعبة بيت المرايات. من بره شكلها قديم ومرعب، وأول ما دخلوا الأنوار خفت فجأة وبقت تظهر وتختفي. حسام وهو ماشي قدام لقى انعكاسه مش بيتحرك زيه، وهو بيبص يمين الانعكاس بيبص شمال، وهو بيرجع لورا الانعكاس بيتقدم لقدام. صرخ وقال يا جدعان انعكاسي بيتحرك لوحده. لكن التلاتة لما قربوا لقوا انعكاسهم هم كمان واقف ثابت، مبتسم ابتسامة واسعة قوي، ابتسامة مش بتاعتهم، ابتسامة مش طبيعية، مش بشرية أصلا. وفجأة كل المرايات انطفت، ولما نورت تاني لقوا مروان اختفى. الجماعة جروا برا اللعبة، بس لقوا الملاهي بقت مختلفة. الأرض بقت شبه تراب أسود، والألعاب بقت باين عليها صدى أكتر من الطبيعي. والأخطر من كل ده، كل الأبواب اتقفلت. في صوت بدأ يظهر في المكان، صوت راجل كبير عميق كأنه جاي من السماعات القديمة، بيقول اللي يدخل هنا ما يخرجش غير لما يسيب واحد بداله. آسر انهار وقال ده نص حقيقي يا جدعان، الملاهي دي اتقفلت زمان علشان طفل مات جوه الألعاب ومحدش لقاه. فضلوا ماشيين لحد ما وصلوا للقطر المرعب اللي المفروض مقفول، لكن دلوقتي النور بتاعه منور والقطر واقف مستني اللي يركبه. الباب اتفتح لوحده، جوه كان في حد قاعد. ده مروان، بس مش طبيعي. وشه كان شاحب وعينيه فاضية وابتسامته نفس ابتسامة اللي كانت في المرايات. قال بصوت مش صوته حد لازم يركب مكاني. القطر اتحرك فجأة وفضل يجري بسرعة جنونية، وصوت صراخهم كان بيملى المكان كله. وفي آخر لفة نور الملاهي كله اتطفى، ولما الشرطة وصلت بعد بلاغات السكان قالوا إن في صريخ جامد في الملاهي، والملاهي دي فاضية تماما. ملقوش غير موبايل واحد بس متعلق جنب اللعبة، وبالكاميرا الخلفية كان ظاهر آخر مشهد منهم، شخص خامس واقف وراهم، طويل ومبتسم ومحدش يعرفه. ومن يومها الملاهي اتقفلت تاني،
بس كل فترة ناس بتقول انها بتسمع ضحكة طفل جاية من جوه، نفس الضحكة اللي بدأت كل حاجة. بعد ما الشرطة لقت الموبايل، تم سحب الفيديو بالكامل، وفي لقطة ظهرت لمدة ثانية واحدة بس قبل ما الكاميرا تقع على الأرض. اللقطة دي كانت كفيلة تقلب القضية كلها. التحقيقات بدأت وبدأت الأسرار تطلع. المحقق شاكر كان معروف انه ما بيخافش ولا بيصدق كلام الناس عن الأماكن المسكونة والأشباح والخرافات، لكن اللي شافه على الموبايل خلاه يتجمد مكانه. لما رجعوا آخر فيديو لقوه الأربعة واقفين قدام القطر المرعب، ووراهم واحد خامس وشه مش باين بالكامل، كأنه في ضباب ماسك ملامحه، وجسمه طويل زيادة عن الطبيعي، كتافه مكسورة يمين شوية، وإيده عاملة شكل زاوية غريبة كأنه مش بني آدم أصلا. التحقيقات قالت إن المكان مفيهوش أي شخص تاني غير أصحاب الموبايل، والكاميرات الأساسية للملاهي كانت كلها متوقفة إلا كاميرا واحدة بس عند بوابة الخروج. كاميرا البوابة لما المحققين فتحوا تسجيلها لقوا مشهد مريب. البوابة كانت مقفولة بس ظهر فيها ظل بيمر، ظل طويل، وبعدين ظل صغير كأنه طفل، وبعدها البوابة اتحركت شبر واحد رغم السلاسل. المحقق قال ده مش بشري، واللي جوه الملاهي مش شخص واحد. بعد يومين الشرطة وصلت لصاحب الأرض القديمة اللي كانت الملاهي مبنية عليها، راجل كبير جدا عنده فوق 80 سنة، قاعد على كرسي متحرك وفي ايده سبحة سودا. أول ما سمع اسم الملاهي وشه اتغير وقال انتم لسه بتدوروا؟ المكان ده مفهوش أحياء، ده مكان للي ما كملوش طريقهم. أول ما اتبنت الملاهي في طفل من العمال اختفى، لقينا جزمته بس، ومن بعدها المكان بقى ليه ضحكة مش ضحكته. المفاجأة اللي خرجت للتحقيقات عن السيطرة لما الشرطة رجعت الموبايل لتحليل أعمق، اكتشفوا ملف صوتي متسجل لوحده 54 ثانية، ومحدش فيهم ضغط تسجيل. الصوت كان واطي ورا الخلفية لكن واضح، خطوات بتجري، صريخ حد بيقول مش هو ده، مش مروان، وبعدها صوت طفل بيقول حد لازم يلعب معايا، وفجأة صوت تكسير وشوشة، شوشة، شوشة جامدة، بعدين نفس الضحكة اللي سموها ضحكة الظل. قبل ما يقفلوا القضية اتسجل بلاغ جديد. سكان المنطقة قالوا انهم شافوا نور لعبة القطر بينور ويطفي، والقطر بيتحرك لوحده، وفي اخر عربية حد قاعد سايب راسه على كتفه كأنه نايم، ولما قرب راجل منهم يشوف العربية كانت فاضية. بعد البلاغات الأخيرة الشرطة بعتت فريق صغير بالليل يفتش الملاهي، المحقق وظابطين وفني كاميرات. المكان كان ساكن بطريقة مش طبيعية، الهوا واقف، ولا صوت عربيات من بعيد ولا من قريب، كأن الملاهي موجودة في فراغ. أول ما دخلوا من البوابة حصلت حاجة غريبة جدا، كل الأجهزة الإلكترونية بدأت تشتغل لوحدها، كاميرات البودي كارت بتهنج، اللاسلكي بيطلع تشويش، الكشافات بتنور وتطفي، والجو فجأة بقى أبرد من المعتاد كأن المكان دخل فصل تاني لوحده. الفني قال في حاجة بتتدخل مع الإشارة، ده مش طبيعي. المحقق رد وهو ماسك مسدسه قال نركز يا جدعان، نلاقي أي أثر للعيال ونخرج. القطر مرعب تاني مرة لما قربوا من لعبة القطر لقوها شغالة، الأنوار بتاعتها كانت بتترعش والعربيات بتتحرك ببطء كأن حد بيسحبها بإيد خفية. شاكر لمح شخص من بعيد واقف، رفع كشافه والدم اتجمد في عروقه. شخص واقف عند آخر عربية، قصير، شعره منكوش، لابس لبس طفل ملاهي قديم. الولد بص ناحيتهم وبهدوء دخل العربية واختفى كأنه داب جوه الظلام. الضابط صرخ وقال ده الطفل لازم نلحقه، لكن أول ما قربوا حصلت الصدمة. لقوا العربية اللي دخلها الطفل فاضية، لكن تحت الكرسي كان في حذاء صغير جدا قديم متآكل من أطرافه. الفني قال بصوت بيترعش ده في شبه الجزمة اللي صاحب الملاهي قال عليها، بتاعت الطفل اللي اختفى زمان. شاكر فكر ينسحب بس الضابط التاني وهو بيلف جسمه ناحية بيت المرايات وقف مكانه. وشه اتغير، لون جلده بقى أفتح وعينه اتسعت كأنه شايف كارثة. قال بصوت مبحوح شاكر، مروان جوه المرايات. لما دخلوا المكان كان مختلف عن قبل كده، بدل ما يبقى مليان مرايات كانت فيه مراية واحدة، مراية ضخمة ممدودة من السقف للأرض والإضاءة عليها بس. وفي نص المراية كان واقف مروان، واحد من الصحاب اللي اختفوا، بس الغريب انه مش واقف وقفة طبيعية. ايده اليمين طويلة زيادة عن الطبيعي كأنها ممتدة جوه المراية، ووشه فيه ابتسامة مش طبيعية. شاكر قال مروان لو سامعني اعمل اي حركة، لكن مروان مردش، وبدأت ابتسامته تكبر وتكبر
لحد ما بقت مش ابتسامة، بقت فتحة فم عريضة جدا أكبر من شكل الفم البشري، شكل بشع. وفجأة ظهر ورا مروان في المراية الخامس، طويل ظهره محني وعينه نقطتين نور حمر، وبيحط ايده على كتف مروان وهمس: هو مش هيمشي غير لما واحد ياخد مكانه. المراية بدأت تتموج، صوت صراخ طالع منها، صوت الأطفال اللي اختفوا، صوت الصحاب، وصوت حد بيضحك ضحكة ثابتة نفس الضحكة من البداية. شاكر حاول يضرب النار على المراية، لكن كل طلقة دخلت فيها كأنها مومية واختفت. فجأة ايد سودة طويلة خرجت من قلب المراية ومسكت الضابط اللي جنب شاكر وسحبته بالكامل جوه. صرخات الضابط فضلت تتردد 10 ثواني، وبعدين سكوت تام. شاكر فهم ان الخروج اصبح مستحيل، مسك الكاميرا اللي كانت شغالة وقال اخر جملة اتسجلت: لو حد لقى التسجيل ده اقفلوا الملاهي، المكان ده مش مهجور، المكان ده حي وبيستنى ضيوف جداد. وبعدها الكاميرا وقعت وصوت سحب قوي جه، وبعدين ظلام تام. لو وصلت لحد هنا يبقى عندك شجاعة زيادة عن اللزوم، بس خد بالك، الأماكن اللي حكينا عنها النهاردة ما بترجعش تختفي من حياتك بسهولة. يمكن وانت قافل الفيديو تلاحظ ظل مش بتاعك، يمكن تسمع خطوات وراك، أو حد بينادي اسمك بصوت واطي. ما تقلقش، ده طبيعي بعد كل قصة بنفتحها هنا. كل باب بنفتحه لازم يسيب وراه أثر. انا محمد من قناة الاشارة السوداء، وبقولك لو حسيت ان حاجة بتراقبك النهاردة ما تبصش وراك، لانك لو شفتها مش هتعرف تنساها. ما تنساش تشترك، مش علشاني، لا، علشان تفضل دايما متحضر للحاجة اللي جاية. حلقة جديدة، قصة اعمق، وباب تاني هنفتحه سوا. تصبح على خوف.